عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. ونبدأ من هذه الحلقة وما بعدها كتابا جديدا عنوانه مؤلم جدا لأنه يعبر عن الواقع. عنوانه المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، يعني أن المحمديين يعيشون في عملية إهلاك قائمة ومستمرة قادمة. هذا كتاب مؤلم. نعطي فكرة سريعة عنه في هذه الحلقة رقم 909. أخبار ما يسمون بالمسلمين تحتل الأنباء. مقدمة الأنباء دائما تأتي عن إهلاك يقوم به المحمديون بأنفسهم، يقتلون بعضهم كما يحدث بزعامة السعودية، تقتل ومعها طبعا الإمارات، تقتل الناس في اليمن، وبالإضافة إلى أصابعهم في ليبيا، وما حدث في سوريا، وما يحدث في العراق، ثم يعني ما يقوم به المحمدون من قتل أنفسهم في باكستان، وحدث قبل هذا في الجزائر في العشرية الدامية الرهيبة المذبحة التي استمرت 10 سنوات، وحدث قبل ذلك في يعني الحرب الأهلية في لبنان. ويعني منتظر بقى أن يدخل في المعمعة ما سيحدث في مصر وما سيحدث في السعودية، بالإضافة إلى أن بعض المسلمين يعني المستضعفين بسبب السمعات السيئة للمسلمين العرب تعرضوا لإهلاك جزئي أو كلي، يعني إهلاك جزئي كما يحدث للمسلمين في بورما، والاضطهاد الذي يقع على المسلمين في الصين، وما يتعرض له بعض المسلمين في الغرب، يعني بعد أن جاءت هجرات نازحة من سوريا إلى بلاد الغرب إلى آخره، أثاروا تعصبات حتى وصلت إلى نيوزيلندا وقتل المصلين في نيوزيلندا. وقد وضعنا كتابا في هذا عن مذبحة المسجدين في نيوزيلندا. يعني المحمديون يتعرضون لإهلاك جزئي يقومون به بأنفسهم مع أنفسهم، ثم يتعرض بعضهم إلى يعني اضطهادات ومذابح في الصين وفي بورما، وأحيانا في بلاد الغرب. هذا يستلزم أن نتوقف معه في لحظات قرآنية في هذا الكتاب عن المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. ونحن حين نتوقف فإنما نقوم يعني بواجبنا في التحذير وفي الإنذار وفي الاحتكام من القرآن الكريم. نرجو من الله جل وعلا أن يكشف هذه الغمة، لأننا ننتمي إلى المستضعفين، والمستضعفون هم دائما يعني في معظمهم لا شأن لهم بما يحدث. هم يقع عليهم الاضطهاد، هم تطاردهم القنابل، وما يحدث في اليمن وما حدث في الجزائر وما حدث في سوريا أكبر دليل على هذا. من هنا نذكر ونعذب القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى تحدث عن نوعين من الهلاك: الهلاك العام الذي كان يحدث في الأمم السابقة، يعني يبعث الله لها رسولا فيكذبون الرسول فيأتي إهلاك عام كما حدث لقوم نوح، أهلك الكافرون جميعا بالطوفان، ونجا المؤمنون، ومن المؤمنين تناسلت ذرية جاء منهم قوم عاد، وبعث الله لهم النبي هودا عليه السلام. وربنا سبحانه وتعالى أهلك قوم عاد، وربنا سبحانه وتعالى قال عن قطع دابر الكافرين من قوم عاد فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر
الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. الأعراف 72. قطع دابر يعني الكفرة كلهم خلصوا. وربنا سبحانه وتعالى قال في سورة الحاقة: وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخر عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. يعني الكافرون أهلكوا جميعا. هذا ما نقول عنه الهلاك العام. وربنا سبحانه وتعالى عن قطع دابر الكافرين يقول: وقد أرسلنا من قبلك للأمم السابقة فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. الآية من 42 إلى 45 سورة الأنعام. ربنا سبحانه وتعالى قال عن قوم لوط: وقضينا إلى ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. يعني الصبح كلهم سيقضى عليهم. هذا هو الإهلاك العام. وربنا سبحانه وتعالى قال: وكم هلكنا من بعد نوح وكم هلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. يعني ربك سبحانه وتعالى هو خبير بصير بذنوب عباده. وكم أهلك من القرى من بعد نوح. طبعا هذا من بعد نوح، طبعا نوح هو آدم الثاني للبشر. هذا كلام عن بقى إهلاك الكافرين بقى فيما يعرف الآن بالصين والهند واليابان وأمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية ومجاهل أفريقيا، يعني ومن قارة إلا خلا فيها نذير. وكان يحدث الإهلاك العام لكل الكافرين. هل توقف الإهلاك العام بعد نزول القرآن الكريم؟ الله سبحانه وتعالى يقول في الآية 58 من سورة الإسراء، يعني يقول آية لابد أن نتذكرها جيدا لأنها أساس ما يحدث بعد نزول القرآن الكريم. يقول سبحانه وتعالى: وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. الآية 58 من سورة الإسراء. معنى هذا ما فيش في قرية، يعني قرية أي مجتمع أو دولة إلا سيحدث لها إهلاك قبل يوم القيامة. يبقى من بعد نزول القرآن لغاية قيام الساعة يحدث هذا إهلاك أو عذاب شديد. هنا مفسر الإهلاك، هنا إهلاك جزئي. القرآن الكريم نزل عاما لكل البشر من وقته إلى قيام الساعة حتى نزل الجن. ربنا سبحانه وتعالى حين كان المشركون يطلبون آية حسية زي آية موسى وعيسى وإلى آخره، فأولم يكفيهم أن أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. القرآن آية عقلية تخاطب عقول الناس في كل زمان ومكان، ليس آية حسية مقتصرة على مكان وزمان وقوم بعينهم. من أجل هذا كان يحدث حين يأتي الرسول بآية قبل النبي محمد عليه السلام فيكذبوها. ربنا قال: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وأتانا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. يعني إذا كانوا يكفرون بالآية فيجي ربنا ويهلكهم. فكان الإهلاك العام مناسبا لآية حسية لقوم بعينهم. بعد ذلك بقى البشرية دخلت في الاتصالات ودخلت في التوسع. الإهلاك العام كما حدث مع قوم نوح مثلا لم يعد واردا، وإنما الذي أصبح واردا هو الإهلاك الجزئي أو التعذيب. يعني إهلاك جزئي إن هم بأنواع كثيرة جدا سنتعرض لها يعني فيما بعد بالتفصيل في تاريخ المسلمين. الملامح الأساس لهذه الحلقات أن احنا بنعمل عرض تاريخي للإهلاك الجزئي بعد نزول القرآن في المحمدين، في من أول بقى الخلفاء الفاسخين أبو بكر وعمر، وبعدين في العصر العباسي ناخد نماذج، وفي العصر المملوكي، وفي العصر الفاطمي ناخد نماذج طبعا لأن الموضوع يطول. وبعدين بقى الجزء الثاني احنا سنتعرض لتدبر ما جاء في القرآن الكريم
فيما يخص موضوع الإهلاك. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.